السلام عليكم ورحمة الله. الشعب السوداني، السلام عليكم ورحمة الله، وكل عام وانتم بخير، وربنا يحقق الأماني ويشوفكم زي ما عاوزين إن شاء الله. ربنا يرحم، ربنا يشفى جرحانا ويرحم شهدانا. فالحمد لله، نحن الآن ودعنا أخ وبطل شجاع ياسر الشريف، ربنا يتقبله. لكن داير اقول لكم حاجة واحده، خلوها عندكم واحفظوها. كلنا لابسين الكاكي ده، نحن مش لابسين الكاكي ده؟ والله نحن مشاريع، زي ما قال احمد شاكر اخوي، نحن مشاريع بتاع شهداء. نحن الدنيا هنوديها، لكن نوعدكم، اقسم بالله السودان نسلمه لكم نظيف، ما فيه جنجويدي، ما فيه عميل ولا مرتزق، ولا فيه حزب بيحكم البلد دي. نحن جيش وكلنا شهداء وعلى ثقه، سواء كان بغدر ولا في ميدان ولا غيره. نحن هنجيب حق اخواننا وحق شهدائنا، وربنا يتقبل الشهداء. وابشروا، والله والله نحن لو بكينا، والله ده لو عرقنا ما جفا. قبر الشهيد ده عرق قبر الشهيد. وانا بوعدكم انه البلد ده نحن هنسلم كلها نظيفة زي ما قالوا قاداتنا. نحن لا بنسمع ولا بنشوف، نحن دايرين نحسم معركه، انتهت. دعم سريع ينحلى ويتبلى ويمشي لله. الدعم السريع يتبلى ويتحلى ويمشي لله. وابشروا، والله اقسم بالله العظيم ان احنا يا كلنا شهداء، يا كلنا شهداء كده ده، ولا الناس ديل انتهوا. لكن هم ونحن ما حنقعد في البلد دي. كل يوم بنقدم شهيد، والله اكبر ولا نامت عين الجبناء. الله اكبر على كل عميل ومرتزق. كل يوم نحن حنقدم شهيد. وابشروا، والله والله ابشروا، ما نرجع ورا، والله والله ما نرجع ورا. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. تحية لكل الشعب السوداني، وبرسل الرسالة دي للانصرافي، اسمعها مني يا اخوي، يا كلنا شهداء، دي امانه عندك، يا كلنا شهداء. كويس؟ في البلد دي كلنا حنكون شهداء. بنسلمكم نظيف، وانتم ما تسلموا البلد دي لحزب، سلموا البلد دي، البلد دي يمسكوها شرفاء البلد دي. الشعب هو الحاكم. لو كلنا نحن استشهدنا، الشعب هو الحاكم، ما في حزب بيحكم تاني. الله اكبر، الله اكبر ولا نامت عين الجبناء. الله أكبر. الله اكبر. سنزأر ولكن لرب ودين. لا البلد دي مجانا منفردين. الله اكبر. التحية لكل اخواننا في الخطوط الاماميه. الف مبروك لاخواننا في الفاشر ابو زكريا، والف مبروك لاخواننا في الجزيره. الف مبروك يا ناس بحري، اخباركم معانا. ابشروا، عوجه ما في ان شاء الله.